يا جماعة للناس اللي بتقول في الشبهة ده. ايوه. حقيقي والله قدامكم، ها عين الناس، عين الناس اللي بتصور، صور لهم، صور لهم، وريهم الناس اللي بتقول لنا فوتوشوب عندنا، خليها يورونا الفوتوشوب ده حقيقي، هذا انا قدامكم. كشف الغبار ده. عين الغبار ده بينزل كيف؟ بلي يا. شفت الفيديو ده؟ هاي. دي افتحها كيف؟ اسمع، اكتب بقى تيوب في اليوتيوب بتلقاها. دي من النص هنا، بس امسك مع بعض او زينة في النص. ايوه، جر بس، جر تاني، شيل يا هو ناس. وي شغل لك بس والله. دي يا ده الفيديو قبل الغبار، نحن بعد الغبار يجي ونتملي ونوريكم الفيديو الجديد. ها، هذا ما قبل الغبار، ما في اي حاجة. نزلت، عين البلد، عين البلد، عين البلد يا جماعة. الناس اللي يقولوا فوتوشوب، عين البلد. لا، يا ما الغبار قبل. وين الجبل بتاع كسلا يا جماعة؟ الجبل بتاع كسلا وين؟ يلا يا جماعة، والله الوضع انقلب راسا على عقب. طبعا دي ويلات الحرب، ده عقاب كله طبعا. كسرت الدماء. الساتر، شايفين؟ استخدم الساتر، تعمل كده ثاني تعيش حياتك عادي، الامور بتمشي والله. اه والله. ودناكم عافية، نلقاكم في مقطع جديد. امطار خير وبركة على الشعب السوداني، وتقبل الله منا منكم الصيام والقيام. السلام.